بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن الدنيا والآخرة يا ولي الحسنات إنك على صراط مستقيم. يا راحم العبرات إنك على صراط مستقيم. يا محيي الأموات إنك على صراط مستقيم. يا رحمن الدنيا والآخرة يا منزل البركات إنك على صراط مستقيم. يا مؤتي السؤلات إنك على صراط مستقيم. يا جامع الشتات إنك على صراط مستقيم. يا رحمن الدنيا والآخرة يا مقيل العثرات إنك على صراط مستقيم. يا رافع الدرجات إنك على صراط مستقيم. يا منجح الطالبات إنك على صراط مستقيم. يا قاضي الحاجات إنك على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين واجعل لي من لدنك وليا يرثني في حياتي ويستغفر لي بعد موتي واجعله لي خلقا سويا ولا تجعل للشيطان فيه نصيبا. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك
ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. يا رحمن الدنيا والآخرة يا ولي الحسنات إنك على صراط مستقيم. يا راحم العبرات إنك على صراط مستقيم. يا محيي الأموات إنك على صراط مستقيم. يا رحمن الدنيا والآخرة يا منزل البركات إنك على صراط مستقيم. يا مؤتي السؤلات إنك على صراط مستقيم. يا جامع الشتات إنك على صراط مستقيم. يا رحمن يا رحمن الدنيا والآخرة يا مقيل العثرات إنك على صراط مستقيم. يا رافع الدرجات إنك على صراط مستقيم. يا منجح الطالبات إنك على صراط مستقيم. يا قاضي الحاجات إنك على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين واجعل لي من لدنك وليا يرثني في حياتي ويستغفر لي بعد موتي واجعله لي خلقا سويا ولا تجعل للشيطان فيه نصيبا. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت
واغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. يا رحمن الدنيا والآخرة يا ولي الحسنات إنك على صراط مستقيم. يا راحم العبرات إنك على صراط مستقيم. يا محيي الأموات إنك على صراط مستقيم. يا رحمن الدنيا والآخرة يا منزل البركات إنك على صراط مستقيم. يا مؤتي السؤلات إنك على صراط مستقيم. يا جامع الشتات إنك على صراط مستقيم. يا رحمن الدنيا والآخرة يا مقيل العثرات إنك على صراط مستقيم. يا رافع الدرجات إنك على صراط مستقيم. يا منجح الطالبات إنك على صراط مستقيم. يا قاضي الحاجات إنك على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين واجعل لي من لدنك وليا يرثني في حياتي ويستغفر لي بعد موتي واجعله لي خلقا سويا ولا تجعل للشيطان فيه نصيبا. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله
أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.